نهار 16 شهر 10 باليوم الخميس، فلوكه فيها 51، هي كانت 52 ورجع واحد ما ركبش في الشاق، وقال لك ملي جا بغا يركب مشاو عليه وخلاوه الفلوكه. ال zodiac هربت، فهمتي؟ ال zodiac مشات وهذاك الواحد مسكين تلا. مشات 51 اللي مشات ومشاو حارقين، والدراري اللي مشاو معاه حتى واحد باقي ما بان. ديك 51 حتى واحد ما بان. كان عيطوا للسيد في بوجدور تيقول لنا خرجوا، مشاو تسناو دابا يتصل بكم، ما اتصلوا بينا ما والو، باقيين حنا دابا كنتسناو. ما خلينا فين كتبنا، ما خلينا فين توصلنا، كاع التواصل وصلنا لهم، ولكن حتى حاجة ما كاينه، باقا ما بان ليناش حنا اش راس الخيط الصراحة. ما واصلينش، ما خارجينش، فين مشاو الله اعلم. حاليا باقي ما عرفناش، كنصونيو ليه تيقولك ما بانوش، ما خرجوش، فين مشات؟ واش تالفه؟ واش العلم ولا؟ المهم بعدا خرجات من بوجدور، فين مشات الله اعلم. السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. انا من الدار البيضاء، وهاد الدري هذا راه من بجعده خوتي. هذا خالته ساكنة هنا حدايا، ومسكين راه كانوا مشاو في شهر 10 اللي كانوا حارقوا، وراه ما بانش اخوتي. وراه دابا اللي شافو ولا اللي سمع ليه شي معلومات اخوتي، هذا هو هاد الدري راه الوالدة ديالو مشوية عليه، وراكم عارفين الام، الله يحفظكم ويستركم.